السلام عليكم البنات. بدون مقدمه البنات، اليوم بغيت نرد على التعليق ديال اختي دلائل، واكتشفت انه ممكن نصيفط لها نرد لها ب audio، وصراحة جربتها حيت بانت عندي هذيك العلامة ديال بحال ال audio هكا، وركت عليها وسجلت ال audio ومشى. يعني اللي بغات تاكد تدخل عندي القناه، راه رديت الاخت دلائل ال audio التعليق اللي ما فيها ما يكتب، وبغات تعبر وبغات سميتو، يعني تصيفط audio تنوض بحالها. هنايا الحساب ديالها اخر، غير بغيت نوري لكم. هنايا الا بغيتي قلتي شي حاجة وما عجباتكش، دير هاد السهم ديال التراجع، ها هو. بغيتي تسوبريميه كتسوبريميه، يعني راه ممكن، يعني عادي جدا، يعني بحال الا كتكتب التعليق. المهم شي حاجة زوينة. هذه نصيحة لاي وحده ما بغاتش انها تبقى تكتب، ترد بال audio ديالها وتنوض بحالها. بحالي انايا ما كيعجبنيش نرد التعليق بالكتابة، لا، كيعجبني انني نرد ب audio ونوض بحالي، ماشي بحال الكتابة، بحال التعليق. شي حاجة زوينة صراحة. المهم اللي بغات ترد بال audio ترد، راه ماشي مشكل. المهم اني درت لكم فيديو باش انكم تفهموا. حتى الا بغيتي تمسحي راه دوك ثلاثة النقط كتوركي عليهم كديري supprimer، بحال الا كتكتبي تعليق عادي جدا، يعني شي حاجة عادية.